السلام عليكم l'équipe. هذا الفيديو راح نديرو deuxième تاع la cliente هذيك اللي وريت لكم الخطرة اللي فاتت. بوزينا ال parquet ومن بعد شافت فيه les nœuds هذوك، راكم تشوفوا هنايا دارت لنا les repères بهذاك l'autocollant ولا. voilà، تشوف هاي هادي اللي vraiment زعما ما عجبوهاش، parce que هي كيما حكيت لكم في الفيديو اللي فات، قلت لكم شافت في ال magasin اللي نخدموا معاهم في الموديل تاع ليكسبو ما كاش هاد les nœuds. راك تشوف هاد les taches، هاد les nœuds ما كاش. يعني هي كانت vraiment gentille. المهم لا زوج. انا les modèles اللي نحس فيها ما بيبري هكذا زوج تاك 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 تاك، mais ال problème لازم déposer كلش باش تقدر توصل ليها. با ديسيداو باش يزيدوا يشريو 10 les paquets. ال parquet اللي كان هنايا فتحناه هنايا، شوف فتحناه هنايا كاع les paquets. قلت لها اتريي وحطي هنا اللي ملاح، اللي ماشي ملاح حطيها هنا. هاي هنايا la dépose بدات وهنا بزاف. voilà، شوف هنا اللي يخدم معاه هو اللي كان يدير هاد العمليه، ديمونطاها. ما كنت تشوفوا كاين ال vide هذاك نحاها، بس هادي ومن بعد il suffit juste les remplacer. وانايا اليوم درت هادي يا l'entrée، هاي كان فيها بلاكار منا ديمونطيناه، درت الباركي كملته.